أهلا وسهلا فيكم حبايبنا لهالفيديو الجديد من فيديوهات قناة تقنية عربية. بهذا الفيديو يا حبايب رح نقوم بفتح صندوق ومعاينة جوال البوكو اكس 3 برو، ورح نتحدث عن مواصفات هالجوال بالتفصيل. خليكم معنا. بس قبل ما نبلش الفيديو يا شباب، بتمنى منكم انه تدعمونا بالاعجاب، لانه هذا الشيء بيزيد من انتشار الفيديو. اذا كنتوا عم تشوفونا اول مرة، يا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. عندك اي سؤال عن اجهزة الشاومي اترك لي اياه بالتعليقات اسفل الفيديو. ومثل ما تعودنا يا شباب، قبل ما نفتح صندوق أي جهاز إلكتروني لازم نقرأ الكتابات الموجودة بمحيط الصندوق والتعليمات اللي موجودة. طبعا ملاحظة مهمة جدا، هذا الجهاز يعتبر منافس قوي للأجهزة من الفئة العليا اللي مضى عليها 2 أو 3 سنوات. طبعا هي ملاحظة حبيت مرقها ببداية الفيديو. طيب يا شباب، مثل ما شايفين تصميم رائع من الخارج باللون الأسود والأصفر. من هي الجهة نفس العبارة بوكو اكس 3 برو، كذلك الأمر كاتبين أنه يدعم خدمات جوجل، وكأنه هي صفحة موجهة لشركة هواوي. طيب من الطرف الثاني كذلك الأمر بوكو اكس 3 برو، نفس العبارة موجودة. من الخلف لون أصفر فقط. طيب من هي الواجهة ما عندي أي شيء. أما من هذا الطرف منلاحظ موجود المواصفات الخاصة بهذا الجوال. بنلاحظ وجود اسم الجوال، وكذلك الأمر اللون الخاص فيه اللي هو فانتوم بلاك. كذلك الأمر سعة الرام 8 جيجا، 256 جيجا للذاكرة الداخلية، وبعض المواصفات الأخرى مثل ما لنا شايفين. وهلأ رح ننتقل لفتح الصندوق بشكل عام ونشوف محتويات هالصندوق اللي بين إيدينا. مثل ما أننا شايفين بالبداية رسالة ترحيبية بعائلة بوكو، عم يقولوا لك أهلا وسهلا بعائلة بوكو. طبعا شكرا لاختيارك هذا الجوال من شركة بوكو. طبعا بنحطه على جنب هلا. مثل ما أننا شايفين هي هون عنا صندوق، رح نشوف شو في بقلب هذا الصندوق. عنا الإبرة الخاصة بمنافذ السيم. من الداخل بعض الاستيكرات. لصاقات بإمكانك تلزقها وين ما بدك على الجوال أو أي مكان بدك إياه. عندي كتيبات للتعليمات لنشوف هل بتدعم اللغة العربية يا هل ترى. هذا الكتيب ما بيدعم اللغة العربية، لنشوف الثاني. على فكرة سميك كتير الكتيب. كذلك الأمر الكتيب الثاني ما بيدعم اللغة العربية. بنلاحظ وجود كفر شفاف. صراحة كفر سميك ومصنع بجودة عالية جدا. وعندي الجوال شخصيا رح نوضعه قليلا هلا على جنب بس تنشوف شو في عندي محتويات بقلب الصندوق. عندي الشاحن يا شباب، وشكل الشاحن صراحة ثقيل جدا لأنه هو 33 واط. خلينا نشوف هي إجباري هيك. تمام شباب، إذا الشاحن اللي بين إيدينا مثل ما لنا شايفين، رح نوضح الصورة شوي. مثل ما لنا شايفين شباب، هذا الشاحن بيجي بقوة 3 أمبير باستطاعة 33 واط. هذا الشاحن بيقدر يشحن الجوال من نقطة الصفر لل100% خلال ساعة كاملة. واخيرا عندنا كابل الشحن اللي هو التايب سي. ما عندي اي شيء اضافي داخل الكرتونة الا اللي ذكرناه. مثل ما أننا شايفين يا شباب، هون في عندي لصاقة خارجية موجودة على الجوال من الخارج، كاتبين عليها اسم الجوال وبعض المواصفات الأساسية اللي بالجوال، مثل المعالج السناب دراجون 860، والشاشة اللي بتجي بمعدل تحديث إطارات 120 هرتز. كذلك الأمر قياس الشاشة 6.67. طبعا هذا الكلام كله رح نذكره بقلب الفيديو بالتفصيل. كذلك الأمر عم يقول لي إنه الذاكرة الداخلية جاية بجودة تصنيع اليو اف اس 3.1، وهي سريعة جدا بنقل البيانات واستعراض البيانات بشكل عام. كذلك الأمر قدرة البطارية 5160 ملي أمبير. رح نزيل هاللصاقة.
أول شيء يا شباب رح نحكي عن مصنعية الجهاز وجودة التصنيع، كذلك الأمر رح نحكي عن الشكل الخارجي للجهاز. مثل ما أننا شايفين ظهر الجهاز بيجي من البلاستيك، مكان لا يترك البصمات ومكان يترك البصمات مثل ما أننا شايفين هالخطين هدول تمام، وهاللمعة اللي موجودة مثل ما أننا شايفين. طبعا عبارة بوكو بهذا المكان مربع الكاميرات أو دائرة الكاميرات بتجي بالمنتصف، وأنا بشوفها شغلة جيدة جدا، ما لا موجودة على الزوايا بحيث أثناء التصوير إيدك تغطي عليها بالخطأ. تمام، فكرة جيدة جدا أنا برأيي الشخصي أنه تكون بالمنتصف الكاميرات. ملاحظة مهمة يا شباب، هذا الجوال بيجي سميك شوي 9.4 ملم، يعني سنتي إلا شوي مثل ما أننا شايفين. إذا الجوال سميك وليس بالرقيق، هي معلومة مهمة جدا. كذلك الأمر بالنسبة للوزن الخاص فيه هو 215 جرام. الجهاز وازن، إذا الجهاز وازن وكبير الحجم نوعا ما. وطبعا الجهاز ما له ضد المي، ولكن يأتي بمعيار IP53 اللي هو مضاد لبعض رشات الماء بشكل عام. من الجهة اليمينية للجهاز بنلاحظ أزرار إعلاء وخفض الصوت، كذلك الأمر بنلاحظ زر التشغيل أو زر الباور اللي مدمجة معه البصمة بهذا المكان. طبعا هو مكان صراحة سهل لوصول الأصابع له ولقفل الجهاز عن طريقه. أما من الجهة اليسرى للجهاز بنلاحظ مكان إدخال شرائح الاتصال بهذا المكان، وهلا رح نشوف كيف شكل هون مثل ما أننا شايفين يا شباب. إذا هو إما بيدعم شريحتي اتصال أو شريحة اتصال وتركيب كرت ذاكرة. ملاحظة مهمة جدا يا شباب، هذا الجهاز لا يدعم شبكات الجيل الخامس للاتصال. تمام شباب، هي ملاحظة مهمة جدا. أما من أسفل الجهاز بنلاحظ منفذ 3.5 الخاص بالسماعات، كذلك الأمر منفذ الشحن وتوصيل الداتا للجهاز، كذلك الأمر منفذ للميكروفون، إضافة لمنفذ السماعات اللي بيجي بهذا المكان. طبعا هذا الجهاز له سماعتين، سماعة من هذا المكان وسماعة من الأعلى، هلا رح نتحدث عليها لاحقا. أما من الجهة العلوية للجهاز بنلاحظ منفذ السماعة الثانية، ومثل ما ذكرنا هذا الجهاز بيدعم صوت عالي وكذلك الأمر ستيريو يمين شمال، سماعة من الأعلى سماعة من الأسفل. كذلك الأمر عندي منفذ الميكروفون الثاني اللي هو بالأعلى كمان لتخفيض الضوضاء، كذلك الأمر الاي ار بهذا المكان. أما بالنسبة للواجهة الأمامية للجهاز فعنا الشاشة اللي بتجي بمساحة 6.67 إنش فول اتش دي بلس بدقة 1080 ضرب 2400 بكسل بتصنيع الاي بي اس ال سي دي، ممتازة بالنظر لها بشكل مباشر تمام. أما بالنظر لها بشكل الزاوية رح تكون معتمة شوي. طبعا رح تجي الشاشة بطبقة حماية غوريلا جلاس 6، طبقة جيدة جدا لحماية الشاشة من الخدوش. طبعا الشاشة بتغطي 84.6 من حجم الواجهة الأمامية للجهاز، طبعا هذا الشيء استغلال جيد للمساحة. الشاشة بتجي بمعدل مسح إطارات 120 هرتز، وهذا رقم ممتاز جدا لجوال من الفئة المتوسطة، وبسطوع 450 نتس هو ما له الأفضل ولكن لا بأس عليه في ضوء الشمس، يعني إذا كنت عم تشوف الجهاز بضوء الشمس مقبول جدا. وهلأ بنحكي عن الكاميرات الخاصة بهذا الجوال اللي بين ايدينا. من الجهة الخلفية يأتي الجهاز بأربع كاميرات مزودة بمانع اهتزاز وتركيز تلقائي، طبعا مثل ما أننا شايفين هن بمستطيل شبه دائري مثل ما أننا شايفين. الكاميرا الأساسية بتجي 48 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8. عندي كاميرا للتصوير الالترا وايد 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2. وكذلك الأمر عندي كاميرا لتصوير الماكرو والأشياء الدقيقة بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4. وأخيرا كاميرا لتصوير عمق الصورة بتجي بدقة 2 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.4. طبعا هذا الجهاز يا شباب يدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار في الإضاءة الساطعة، يعني إذا تصورت خلفك الشمس صورة وجهك ما حتطلع سوداء وإنما رح تطلع واضحة نوعا ما. واخيرا الكاميرا الخلفيه بتدعم تصوير الفيديو بدقه ال 4K بمعدل تحديث 30 اطار بالثانيه، وانا بشوفه امر رائع جدا بالنسبه لجوال من الفئه المتوسطه.
أما بالنسبة للكاميرا الأمامية يا شباب، مثل ما أننا شايفين هي بتجي بأعلى الجهاز بشكل ثقب وليس نوتش، بتجي بدقة 20 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، طبعا غير مناسبة جدا للتصوير في الظلام. تدعم تصوير الفيديو بدقة الفول اتش دي بمعدل مسح إطارات 30 إطار بالثانية. وهلا بننتقل لنتحدث عن مواصفات وعلى هذا الجهاز من الداخل. هذا الجهاز ياتي بمعالج سناب دراجون 860، انا بشوفه معالج اكثر من رائع على جهاز من الفئه المتوسطه. كذلك الامر مزود بكرت شاشه او معالج رسوميات الادرينو 640، والجهاز صراحه ما بيسخن كثير بالالعاب، هي ملاحظه مهمه جدا لجماعه الالعاب. الجهاز بيجي بنسختين من السعة الداخلية، ال 128 جيجا برام 6 جيجا أو ال 256 جيجا برام 8 جيجا مثل النسخة يلي بين إيدينا. طبعا أكيد هي النسخة مثبت عليها نظام الأندرويد 11، وهو قابل للترقية أكيد لنظام ال 12 أو ال 13 لاحقا. واكيد من المواصفات الاضافيه اللي رح نذكرها عن هذا الجهاز انه الجهاز بيدعم جميع شبكات الوايرلس ل 2.4 وال 5 جيجا هرتز، اكيد يمكن استخدامه كنقطه اتصال هوت سبوت، مزود ببلوتوث 5.0، واكيد مزود بكل التقنيات مثل الجي بي اس والبوصله والجيرو والراديو. هاي الامور اكيد طبيعيه رح تكون بهيك جوال. أما بالنسبة لبطارية هذا الجهاز فهي ال 5160 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع، يمكن شحنها خلال ساعة واحدة فقط، خلال ساعة واحدة فقط من نقطة الصفر حتى 100%. طبعا الجهاز بالاستخدام المعتدل بيبقى بين إيديك أكثر من 24 ساعة، أما بالاستخدام المكثف للألعاب يعني هذا الموضوع يعتمد حسب الألعاب اللي عم تلعبها والمدة اللي عم تلعب فيها هي الألعاب. طبعا الألوان المتوفرة من الجهاز الأسود الفانتوم واللي هو بين إيدينا اللي شفتوه من شوي، وفي منه الأزرق الثلجي والبرونزي المعدني. طبعا هي الترجمة الحرفية للألوان بموقع الجهاز. شكرا لمتابعتكم أصدقائي، وإلى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات قناة تقنية عربية.